SR. الا لقيتي هاد جوج الحروف في ال devis ديالك ديال réparation ديال l'automobile، فماشي مشكل، انا نشرحها لك بواحد الطريقة بسيطة وسهله. الله يحفظ، ملي كتوقع شي accident كتساعد ال garagiste باش تصوب الطوموبيل، كيصوب لك واحد ال devis وكيدير لك فيهم les pièces اللي خصهم يتبدلوا، يعني les pièces اللي متوشين في ديك l'accident. فمن بعد ملي كيشوف الطوموبيل، ملي كيشوف l'expert وكي valider لك داك ال devis، كاين بعض الخطرات كتلقى واحد la pièce مكتوبة حداها SR. SR كتعني sous réserve. هذه كتعني ان l'expert ملي خرج يصور الطوموبيله المرة الاولى، واحد ال pièce ما بانتش ليه مزيانه واش متوشي ولا ما متوشياش، فهداك علاش كيدير لك حداها sous réserve. يعني ملي تبدا تصوب الطوموبيل ديالك وديمونطيها وتجبد كاع les pièces اللي مضروبين، خاصك تعيط l'expert المرة الثانية باش يجي يصور ديك ال pièce. اذا كانت متوشيه راه كي valider هذيك وكيدوز هذيك ال devis، الا ما كانتش متوشيه ما كيدوزها شيء. داكشي علاش كنصحوكم، الا عندك شي devis وعندك واحد ال pièce مكتوب حداها SR، فراه من الواجب عليك وضروري تعيط l'expert يجي المرة الثانية باش يصور ديك ال pièce.